لماذا انتكست؟ ولماذا أنت انتكست؟ إليك وإليك يا من عرف الهدى واستقام، ثم ترك الطريق فضل وهام، إلى من تحولت حاله وتحول حالها، إلى الذي غيرت الدنيا شيئا من قلبه وغيرت الدنيا شيئا من قلبها، إلى من عرف الحق وإلى من عرفت الحق ثم سلكوا طريقا سواه. إن بين جوانحي سؤالا أوجهه إليك وأوجهه إليك: ماذا دهاك وماذا دهاك؟ ولماذا انتكست ولماذا انتكست؟ ما هي الحجج وما هي الأعذار؟ في كل يوم تأتينا أخبار المتساقطين على الطريق والمتخلفين عن قافلة النجاة، الخالدين إلى الأرض والراغبين في الدعف والسكون. أمتنا تكالب عليها أعداؤها، وهي في أمس الحاجة للصادقين والصادقات، فإذا بكم تخذلون أمتكم في أحلك الظروف وأشد الساعات. لماذا تشمتون بنا الأعداء